السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إجابة على تساؤل أحد المشاهدين، وهو: ما هي طريقة القضاء على شيطان الحسد؟ فهذا العدو شيطان الحسد، عديد من الناس يتساءلون دائما: كيف نقضي عليه؟ كيف السبيل لعلاجه والشفاء منه بشكل تام ونهائي؟ فأولا وقبل كل شيء، علينا أن نعلم أن هذا ابتلاء من عند الله عز وجل. فنحن علينا عمل الأسباب، والأسباب التي نعملها يجب أن تكون جدية وليس فيها تهاون. أولا وقبل كل شيء، حاسب نفسك: هل تقوم بالذي عليك أن تقوم به؟ هل تقاوم؟ هل تجاهد الله حق جهاده أمام هذا العدو الذي يؤذيك في بدنك وفي عقلك وفي وقتك وفي كل شيء في حياتك، يعطل كل حياتك؟ هل أنت تقوم بالذي عليك؟ إذن هذه الإجابة أنت الذي يمكن أن تجيب عليها. فأولا عليك أن تفعل الأسباب وتنتظر وقت الشفاء الذي لا يعلمه إلا الله. نحن لا يمكن أن نقول لك: افعل هذا البرنامج واحد اثنان وثلاثة ثم ستشفى 100%. الله سبحانه وتعالى هو الذي يشفي، ووحده من يعلم وقت الشفاء، ولكن السبب نعمله نحن. نحن ما علينا أن نعمل هو الرقية الشرعية، المداومة عليها، كثرة الذكر، كثرة التضرع لله عز وجل في أوقات الاستجابة، كذلك ذكر الله عز وجل كثيرا. قال الله عز وجل: واذكروا الله ذكرا كثيرا. قيام الليل، كثرة تلاوة القرآن. وإن استطعت أن تختم القرآن فهذا خير لك إن شاء الله في طريق الشفاء. أن تختم القرآن ثم تعيده مرة أخرى وتستمر في مسيرتك في ختم القرآن، أقل شيء كل شهر مرة واحدة. وإن استطعت أكثر فذلك أفضل وخير. وأثناء تلاوتك للقرآن يمكن أن تركز على الآيات التي تتأثر بها أكثر، فكل واحد يمكن أن يتأثر بآية أو ببعض الآيات دون الآيات الأخرى. فعليك أن تسجلها، ويمكن أن تسجلها بصوتك لتستمع إليها بشكل مكرر إذا رأيت أنها تؤثر فيك بقوة. فهذه المسألة مؤثرة جدا على هذا العدو شيطان الحسد. إذا وجدت آية تؤثر فيك، حاول أن تستمع إليها بكثرة وتكررها وتكررها، فهذا سيكون نافعا إن شاء الله بإذن الله في حالتك. وأثناء العلاج لا بد أن تحس كأنك في حرب، وستتعب كثيرا وستحس بيأس وقنوط، وقد تصل بك وتلك الحالة إلى أن تترك البرنامج، لكن أن تستمر هو الحل الأمثل. فالاستمرار رغم تلك الحالة هو سبيلك للنجاة. فهذه هي نصيحتي لكم. إذا ليس هناك شيء اسمه ما هو العلاج لأقوم به لأشفى، ولكن عليك أن تلتزم ببرنامج علاجي، رقية شرعية، الآيات المعروفة بالرقية الشرعية، وحاول أن تجد آيات تؤثر فيك في القرآن لتركز عليها أثناء الرقية الشرعية. حاول أن تختم القرآن دائما وتجعل لك برنامجا لختم القرآن دائما. وبدوري سأحاول أن أنشر في قناتي رقية شرعية لبعض الآيات التي وجدت فيها تأثيرا على المس، خاصة شيطان الحسد، حتى تستمع إليها وتكررها دائما إن شاء الله. هذه هي نصيحتي لكم في هذا الفيديو، أسأل الله أن تكون نافعة لكم. فقد وجدت في ختم القرآن نفعا كثيرا. حاول أن تختم القرآن كله وتركز على الآيات التي تؤثر فيك، وبدوري سأنشر آيات مؤثرة على هذا المس بشكل مكرر، رقية بآية مكررة أو بآيتين أو ثلاث مكررة طول وقت الرقية الشرعية. أسأل الله أن يشفي كل مريض من هذا البلاء
وأن ييسر الأمور على كل مبتلى. آمين آمين، والحمد لله رب العالمين.